السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد ولعبه جديده، اللعبة الغنية عن التعريف. اليوم راح نلعب ماينكرافت، بس هالمرة راح نلعب بلوكات الحظ، وراح اشوفكم الفن مالتي شلون انه هاي اللعبة كلش سهله، حيل حيل سهله، فوق ما تتصورون. راح تشوفونها هسه. نبدي ال game الاول، جزيرة مالتنا صغيره. طبعا عندنا منها نقدر نختار kit، نعطيني chest plate جلد، ما اقول لا. يلا يلا يلا، هلا، اول صندوق بلوكات، حلوة حلوه، بلوكات TNT بعد احلى، يعني ما اعرف ليش استعمله. bucket مي، الله الله، خاف اعطش بالطريق. bucket lava، هاي ممكن احتاجه، ممكن. Potato، شكرا يا جدا مشكور حبيبي، بس وينه؟ Wow، nice nice بو، تعال كابتن، بسوي لك حركة، ما يحتاج اسوي لك حركة. اوه، بعد يعني ما يصير البس بس chest plate، لازم البس وياها بجامة. وهذا اللي عندنا، نروح ننطلق على السريع. ماكو بعد لوكات منطقتنا؟ لا ماكو، ما يحتاج نسوي اي شيء. اهلا وسهلا، ما اعرف شنو هاي. رجل الثلج، ما ازمة حبيبي، بعد عرفنا شلون بلوكات المي. هاي اللعبة كلش سهلة، حيل حيل سهلة، فوق ما تتصورون. تشوفون هسه يا شباب، اللعبة طلعت مو كلش سهلة، بس ال game الاول كنت اجرب، اي كنت اجرب بس، وهذا ال game الصدق تعطيني اقوى شيء بالدنيا. مثلث. Okay، بس دم، دا انتظر شيء يطلع. Bucket ماي كالعادة اذا عطشت بالطريق. Wow، اكثر شيء اتمناه بعد. ما اريد ما اريد ما اريد. Okay، ما اعرف شو ادوس، ما اعرف شو ادوس. اعطيني بجامة على السريع. تعال عمو، هاي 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 هاي، بس با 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 بس شوف، بس خلينا نتفاهم. شو بعد؟ انا شو عشت؟ شلون؟ والله العظيم ما اعرف شلون، بس شكرا. اهلا وسهلا. تسوي لي حركات سبايدر مان من فوق، بس اريد شيء اتعارك بيه يا حبيبي. روح من هنا، روح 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 عمو روح. اعطيتك قلب، اعطيتك قلب. اخ والله ما يصير عنده سيف وانا قاعد. والله ال game الجاي اختار بس سيف، ما اريد شيء. وين هاي ال kit؟ اعطيني سيف خشبي، حتى لو خشبي عادي. قاعد ما اعرف انا متى رجعت صعدت عشت، ما اعرف، ما اعرف. لازم. Wow، مزرعة وقت lava. Okay، راح افتح بوابة ال Nether، ارحمني حقكم انا قروي. هاي شنو هاي؟ Hot potato. اريد شيء. حد مطلع علي سبحاني. عندي هاي اللعبة كلش سهلة يا رب، حيل حيل سهلة فوق ما تتصورون. تشوفون هسه. لحم، شكرا. وقت انفجرت TNT. يا حبيبي، بس اوصل ما حينفجر، مو؟ وصل دور. يا ربي، ما ليش ليش؟ okay، شكرا، بجامة ذهبية. oh no، لا لا، هزدو روح. mob wand، انا اخاف استعمل هسه، لا ويطلع لي شغله انه موتني. الي slime wand، شو يجرى؟ wow، oh my wand. اول السلام عليكم شباب، شباب، ان شاء الله بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد ولعبة. اليوم هسه ال game الاول، خلينا نشوف شو راح يصير. بس الحظ، الحظ اريد يلعب وياي. هي بلوكة واحدة. ما اعرف انا شو مسوي حتى هيك صار بي، ما اعرف والله. هاك يلا تعال ابسدون shovel، ما يعني خوفه بال shovel. والله نشوف شكله. يا ربي يا ربي، شو؟ اوه، ارجع يلا، او ليش ترجع؟ تعال انا اجيك، تعال بابا، تعال بابا، تعال، وين وين وين؟ يلا، عندك هذا فد شي جيبه، فد شي يفيد، وعندنا دروع تخب، ها اي عندنا دروع تشوف شق حلو سيف diamond. شوف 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 شوف. لا يا حبيبي، لا لا لا، ما اعرف شو قتلته، بس يعني شكرا. انتي انا شاقة، انا الشاقة. okay حالف مو امشي، والله حسيت هاي تيد. مع السلامة كابتن، اشوفك على خير. وبقيت بس اني وواحد، بس اني وواحد، وعندنا بلوكة iron. انا متأكد هاي البلوكتين تي حتقتلني. شنو نحتاج بلوكة iron؟ ممكن نسوي بيها دروع، بس هل احتاج دروع؟ اي. هل راح اسويها؟ لا. دقيقة، المفروض نلعب ذكاء او ليش هواياته قدامي. صار راح اسوي له حركة سبايدر مان، بس طيب بلوكات، او هو يمكن يسوي حركة سبايدر مان، او مكتوب هنا صحيح. okay، راح نسوي له حركة سبايدر مان. اهلا وسهلا، تعالي. اي وين؟ ها اي golden apple، مو سوبرمان انتي. دي دي يلا. اي لا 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 لا، شلون؟ سيفي اقوى من سيفها، دروعي اقوى من دروعها. كلت شلون شيل كلته وفازت بيه؟ ماكوش لعب. Game رقم مليار. السيف وقع، الشيء الوحيد الزين وقع. اي والله كذابين، يخلون الشغلات الزينة جوا حتى توقع. واخيرا لا لا، نحتاج دروع او نحتاج هذا الشيء، ما اعرف. طيب ما اقول لا. دروع او اثنين جيبه. يلا pickaxe. والله وقع pickaxe diamond جوا. هسه كسر ذني اثنين ورب دروع الارض اسوي هسه هنا. ولا شيء. انا كلش بكت ماي، سيف ذهب، obsidian وسوبرمان. ما العب سوبرمان جو صدق سوبرمان سوالي ضربتين بيو بيو خفاني موجود. Game رقم 4133. هذا game راح افوزه. هاي بعد خلاص، هاي game راح والله متاكد. متت من كل شيء بهذا ال game. بكت iron شكرا بس يعني ما شيء ما وانا iron nice. اكثر شيء كنت اتمناه بحياتي غار اثنين. Wow اخطيت الدجاج. اوه جيمات. نهجم على صديقتنا هاي. انا شاقة يعني سوت لي حركة سوبرمان ماتت. والله مبين حلو هذا ال game، الا اذا الزومبي اللي قتله حيسوي لي قفزة تاريخية. شنو عندك؟ عنده hot potato. لا شكرا. بلوكات. طيب بلوكات. Chest plate. لا حبيبي روح روح. طيني طيني. Wow game للان هذا احسن game كنت لعبته للان. اريد اشوف شو حيسوي لي حركة سبايدر مان ويطيروني. قبل كل شيء شنو هذا ال bow؟ اوتوماتيك يعني رشاش. ارش عليهم. بقوا مين؟ وينهم؟ ما اعرف، ما عندي بوصله، ما عندي بوصله. يا رب ما حد عنده bow ويسوي لي، يا رب ما حد عنده bow يوقعني. Okay يلا انا اعرف ارمي. ما الاثنين واحد اقوى من الثاني بالرمي. تعال تعال اوقف خلينا نشوف هنا. هنا golden apple ملونة. اكلها لو اعرف حظي راح اكلها واموت بعدين. بيبي بعد واحد غيرنا بس وينه ما اعرف. اه يا ترى هسه عرفنا الكل وين مكانهم. انطيني، انت ممكن تنقذني باخر ثانية. هسه اني ماخذ ال high ground. الثاني وينه؟ هذا واحد، الثاني خلينا نسوي صاحبنا. Okay، bye bye خنزير. ما تموت؟ تعال. يعني ليش قمست ما اعرف. اغبى قفزه ممكن اسويها بحياتي كلها. اصلا شلون بقيت عايش ما اعرف. شكرا. اللعبه خلتك تبقى عايش لسبب، لا تضيعها. كم؟ Okay، ما عندي، ما عندي ولا arrow. Nice. TNT هاي باي لحظه تسوي لنا سوبرمان. واكو بعد واحد ما اعرف وين خاتل. مات. حلو، بعدني ما طاخه مات. مو وقت البكس. تعال، اي تريد تضربني؟ تعال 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 تعال. شباب راح افوز ال game، يمكن راح افوز ال game، بس يا رب ما اوقع، ما اريد اوقع. يعني تقتلني بالثلج؟ منو انت؟ ممكن يقتلني بالثلج الا شعره. حبيبي شنو؟ هاك ارشك رش. يلا تعال وجيتك، تعال تعال، مسوي روحك قوي. لا لا لا، مو وقت، مو. اعطيني golden apple. ما يا حبيبي حرب الثلج. منو فاز؟ شلون ممكن واحد يفوز بالثلج؟ او شلون ممكن واحد يخسر بالثلج؟ Wow، ولا شيء، شكرا. شكله ال game الفيديو ما حيخلص، بس اريد افوز فوز واحد. كل ما اوصل قريب على الفوز اخسر. متت بالثلج، متت. صندوق فتحته، ما اعرف. Wow، عرفت شلون حموت هذا كيف؟ زين. نفس التنين اني وجودك. Obsidian ما اريد، هذا الشغلات البيض. انطيني elevator، انقذني مرة واحدة وابقى اخذه مدى الحياة. شو وخر لأنه توقعني بالغلط. منظار. Wow، هسه شنو الخطة؟ أنا وين؟ صعد فوق يعني تعارك؟ Okay، الله يساعد هذا. Okay، طبعا حظي زين مقارنة بالبقية. هذا من هم مكان بي lucky block واحدة ممكن شنو يطلع بيها؟ Axe. كابتن زلمة تعال اعبر، يلا اريد اشوفك تعبر. ما سوى؟ اريد اشوفك شو تسوي، يلا تريد تسوي؟ لا لا لا، الله عليك. لا، شلون هاي؟ شلون ايش سوى هاك؟ لا، شلون قدرت هيك تسوي؟ شلون؟ شلون قدرت؟ اقرا صعبت عليك، اوقع. انا ما قدام، يلا اوقع، ابلع ابلع. اعطيني دروعك، اعطيني هاي وشكرا. بعد ما ينصب علي انا ذني السوالف. امشي امشي امشي. ما انا واثق بهاي ال game. بقوا ثلاثة، انا كاتل واحد. امشي تحرك. انا oh no. في شو مكان كله عبارة عن بلوكة واحدة. ليش هاي بلوكة ازرق؟ ما عندي حذاء اصلا، فاجيبها ما اقول لا. احاول اصعد لي فوق، نشوف شنو ممكن نلقى فوق. بلوكات اكو هنا، وموضوع يخوف. ليش اكو بلوكات هنا؟ ذاك واحد يمنتي، اني لحم، ما ادري من قال ما جوعان. بلوكات dirt، الله في لطيف جدا. يا رب ما اوقع، ما اوقع، الحمد لله. حلو جدا، لطيف. كملت اللبسة. نروح نتقدم، نصعد فوق، نشوف شنو اكو. اكو كتاب تطوير واكو سيف خشب. okay، هذا سيف بشي. عندنا lapis؟ ما عندنا lapis. obsidian اكو. okay، صرنا واحد ضد واحد. اكو axe diamond، جيبه للحالات الضرورية، يجوز يعني تصير العركة بيها. هي اكو ازمة الخير. هياتي، تعال بابا، تعال، خلي تجيب ال game براسك. تعال رجل الثلج لك. واخيرا فزت game. شوفوا ابو ذنون win the game. okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. تعبت حيل، 60 game على التوالي كلها خسارة بطرق شقاقية. اتمنى عجبكم الفيديو، واشوفكم بالفيديوهات الجاية. مع السلامة. او قبل مع السلامة، خلينا نشوف ايش حيطلع لنا. اذا طلع سيف diamond حكمل، اذا طلع سيف حكمل الفيديو. السلام.